السلام عليكم حبايب. هذا النبق العراقي البصراوي، هذا الامريكي حامض حلو، نسميه بمباوي احنا، حامض حلو. وهذا الزيتوني هم حامض حلو، يعني طعمه ولا اروع، حامض حلو هذا. وهذا امريكي هم حامض حلو، يعني فد شي والله العلي العظيم طعمه يجنن. النبق العراقي احنا نسميه نبق. واش كبر هاي نبق العراقي، نبق راقي، ماكو احلى من النبق العراقي. تحياتي لكم حبايبي من البصرة الحبيبة.